السلام عليكم البنات، تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم درت فيديو جديد على قناه راجع شانيل، فيديو ديال لي شنيك. كما كتشوفوا كيجيو زوينين في المنظر وحتى في المذاق كيجيو رائعين. الا جربتوهم اكيد غتولوا مدمنين عليهم لحقاش كيجيو الصراحه زوينين. بالنسبه للمقادير انا استعملت بيضه واحده، جوج معالق ديال سنيده وجوج معالق ديال الزيت ومعلقه كبيره ديال الزبده. هذا غير ما نخلي لكم المقادير في صندوق الوصف. وزدت عليهم خماره وحده وفانيا وحده وثلاثه المعالق صغار ديال الخميره حبوب وكاس ديال الحليب. صافي كنخلطهم غير بالمعلقه وكنغطيهم وكنخليهم حتى يخمروا شويه. عاد كنضيف عليهم طحين كنضيفوه بشويه بشويه. نتوما تشوفوا لا فيديو الطريقه كيفاش استعملت هاد لي شنيك والمكونات اللي استعملتهم فيها، ضروري ما كاينين في كل بيت. ونتمنى هاد لا فيديو ينال الاعجاب ديالكم. صافي كنغطيها حتى كتخمر. ملي كتخمر الخليط الاول كنضيف عليه الدقيق بشويه بشويه حتى كيتجمع لي العجينه، تولي مجموعه ما تكونش رطبه بزاف كذلك وما تكونش مرخوفه بزاف. ما كتدلكوهاش كاع نهائيا، غير كتجمعوا الخليط بالطحين صافي وتغطيوه عاوتاني بشي بلاستيكه اولا اللي بغيتو نتوما، ولا طبيسين من الفوق خلوها تخمر عاوتاني. صافي من بعد غتشوفوا كيفاش استعملت انا هاد الشنيك. ضفت الطحين وشويه الملحه، ضروري شويه الملحه باش ما يجيكمش مسوس. الملحه ضفتها الاخير مع الطحين. كما جمعت العجين ديالي غادي نغطيه عاوتاني ونخليه حتى يخمر بيد ما وجدت الكريم باتيسير. الكريم باتيسير ديجا حاطه لا فيديو ديالو دغيا كيوجد. درت جوج كيسان ديال الحليب ودرت فيه صفر بيضه، درت جوج معالق مايزينا، درت فانيليا جوج معالق سنيده وخلطتهم وحطيتهم فوق البوطه. ومع التحريك البوطه تكون مهيله
بديت تختار ليا الخليط ديال لا كريم باتيسير، تجي تختار لا كريم صافي كنضيف عليه شويه ملحه صغيره ديال الزبده وكنحركو مزيان وكنخويه فشي طاسه حتى تكون كتسد صافي كنديرو في الثلاجه حتى كيبرد بيد ما خمرت لي العجينه. ودابا ملي خمرت لي العجينه غادي نطلقها بالثلاك كما كتشوفوا في لا فيديو، غادي نطلقها بالثلاك ودابا نكملوا لا فيديو غتشوفوا الطريقه ديالي كيفاش كنستعمل هاد الشنيك اللي بصراحه والله تيجيو ساهلين ما فيهم لا تماره لا والو دغيا كيوجدوا. ومزيان حتى كتولي رقيقه وعاد كديروا عليها لا كريم باتيسير. دابا ولات رقيقه لحقاش كتخمر غادي تنفخ باش ما تجيش عاوتاني معجنه من الداخل. كترقوها مزيان كتلكوها حتى تولي رقيقه صافي. وكندير من فوقها لا كريم باتيسير وحبيبات الشوكولاط وكنبقى نرولي فيها. والجناب اللي حيدت انا صايبت بهم لي كرواسون ما ضيعتهمش، هي درت فيهم بان سويسو وهي درت بها كرواسون. كيف ما كتشوفوا انا دهنتها بلا كريم باتيسير. نتوما يمكن لكم ديروا كونفيتور، اللي ما كيبغيش لا كريم باتيسير يدير كونفيتور اولا يدير الكونفيتور ويدير زبيب اولا كاوكاو مهرمش اولا اي حاجه عنده. انايا درت اللي متوفر عندي لا كريم باتيسير ودرت حبيبات الشوكولات ودرت وروليتهم وجاوني بلي قطعت باش يجيني فاش كنرولي يجوني مقادين. درت بهم هادوك الجوانب اللي حيت درت بهم لي كرواسون درت بهم بان سويس وبصراحه كلهم جاو زوينين. لا بان سويس اولا لي شنيك اولا كلهم جاو زوينين في المذاق جاو رائعين. وانتما تشوفوا الطريقه ديالي كيفاش كنستعمل كيفاش نقطع لي شنيك باش ما يتعجنوش ليك. انا روليتهم ودرتهم شويه في الثلاجه تبرد.
من بعد ما روليتها درتها فواحد البلاطو ودرتها في الثلاجه لحقاش الحال سخون. ضروري خاصها تجمع شويه، تشد راسها العجينه شويه، غير شويه ماشي بزاف، غير ميدنا صايبت هاد الجوانب اللي ديال العجين اللي حيدت صافي. درتها فوق هاد البلاطو، خشيتها في الثلاجه بردات، غير كتبرد شويه كنجبدها. كيف ما كتشوفوا دابا هي برد، هي خشيها في الثلاجه تبرد، ودابا هي بردات خرجتها من الثلاجه. هانتوما تشوفوا الطريقه باش كنقطعها. انا كنقطع هاد لي شنيك بالخيط، ما كنستعملش الموس لحقاش الموس غادي يعجنها ليكم وغادي يبقى يخرج كاع داك الحشو اللي داخل داك الكريم باتيسير وداك الشكلاط كله غادي يخرج. هذه هي طريقتي في لي شنيك. كنشد الخيط بحال هكا كيف ما كتشوفوا. انا نعاود معكم جوج بحال اخرين باش تشوفوا الطريقه كيفاش كيجيو. وكانتوما كتشوفوا كيتقطعوا مسرحين، ما كتجيو كتبان لكم بحال المورقه. صافي كنحطهم في الطاوه والفران. دابا اللي شعلتو فران سخون كنخشيهم في الفران يكون سخون. شعلتو دابا مزيان حتى يتعمروا ليا، وعاد نشعل الفران من الفوق. صافي من بعد ما نساليهم غادي نخليهم يخمروا شويه وغنشعل لهم الفران، نخلي حتى يسخن الفران مزيان ونخشيهم في الفران. ضروري ما ندهنوهم بشويه صفار البيض. ملي كيخمروا ندهنوهم شويه صفار البيض لحقاش كيعطيهم واحد البريو واحد الحموريه زوينه. كندهنهم كاملين بعد ما خمروا كيف ما كتشوفوا دهنتهم بصفار البيض. ودابا غنخشيهم في الفران اللي هو سخون. شعلت عليه غير مرتاح حتى يبدا الفران من الفوق. هما لي شنيك ديالي كيف ما كتشوفوا يجيو زوينين، باقي ما درت لهم والو. من بعد غنضيف لكم دهنوهم بالكونفيتير مشماش دهنتهم وزوقتهم بالكاوكاو كاين في البيت، وواحد نص اخر زوقته بالشكلاط. نتوما يمكن لكم تزوقوه باي شكل بغيتو، وانتم يمكن لكم تذوقوهم او تخليهم غير هكا كيبان الشكل ديالهم رائعين كيف ما كتشوفوا في الصوره. كيجيو زوينين وراكم شفتوا الطريقه سهله وبسيطه. ونتمنى هاد لا فيديو ينال الاعجاب ديالكم. لا فيديو ما تنساوش انكم تبارطاجيو مع صحاباتكم واصدقاء ديالكم، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.